هذه ماما، أكثر شخص مشغول بالدنيا. واو، كيف تقدر تسوي كل شيء لحالها؟ حتى لما تكون مشغولة مرة دايم تخلي لي وقت. ماما عندها حلم كبير واليوم بتلاحقه، بتسوي أشياء حلوة مرة، أحاول أساعدها باللي أقدر عليه. وهي دايم تعرف كيف تفاجئني. وبعد يوم طويل حتى الأبطال يحتاجون للراحة، واللي تسهل علينا كل شيء هي ستار جيزر الجديدة كليا. الأبطال كل يوم هيونداي ستار جيزر.